اني لونا. اليوم لعبتنا هي PK XD. هذا الفيديو مختلف عن الفيديو السابق، انه اني اريد اشكركم على تفاعلكم بذاك الفيديو. اولا تعليقات حلوة، لايكات حلوة، مشاهدات حلوة، فانا حشكركم على طريقتي، انه انا حطلع تعليقاتكم الحلوة وهم اوافق على طلبات الصداقة اللي دزت لي اياها PK XD. Okay guys، قبل لا نبدأ الفيديو لا تنسوا انتم تخلوا لي like وتشتركوا بقناتنا. Okay guys، let's go. هسه اول شي guys راح اوافق على طلبات الصداقة. Okay، نروح هنا، عندي 100 طلب صداقة لازم اوافق. راح اوافق على هذا، okay، وهذا، يلا، وهذه هاي ثالث واحد، بعدها هاي، okay، وبعد هذا، okay، بعد كوم. Wow، كل هذا كنا اوافق عليه. Okay، هسه اعتقد كافي، بعد شوية نرجع، شوية طويلة. فهسه انا اريد اراويكم guys، اريد اراويكم البزات اللي اشتريتها والملابس اجربها وهاي. Okay، وبعدين هم نرجع نوافق على الطلبات. Okay، هسه شو راح اسوي؟ راح اختار ملابس ال unicorn. بس راح اختار شعر، فد شعر مختلف. هذا، اي هذا حلو بالوان. زين، اريد ملابس مختلفة، راح اختار هذا. Wow، وهذا بعد شنو عندنا؟ خلينا نشوف هنا شنو عندنا. هذه، خلينا ناخذ السماعات مال الباندا، هذه ما اريدها. هذه راح اشتريها لان مال unicorn هي. بعد شنو عندنا هنا؟ حذاء unicorn اكو، اي هذا اكو. Wow، حلو شكله. Okay، اكو شي عن unicorn؟ لا ماكو. بس شوفوا، طبعا لقيت نظارة حلوة، اعتقد لا راح اشتريها. Okay، هذه شوفوا guys شكلها يجنن، بنفسجي ووردي وشكل نجمة. بعد شنو عندنا؟ خلينا نختار mask اللي هي الكمامة. شنو نختار؟ اريد اختار، اختارت هذه على شكل ال rainbow. هسه اختار هذه لان هذه هم مال unicorn. Wow، شوفوا شخصيتي. راح ايش قد صار؟ 1650 coins. Okay، اشتريت كل شيء. شوفوني guys، شوفوني، شوفوا شكلي مال unicorn. Hello، اني احبكم. خلي اخلي قلوب. وهسه شنو guys، راح اطب بيتي واروح اعلق موسيقى ونظل احنا نرقص احنا والاصدقاء. Okay، راح اصعد انا فوق لان مال باندا حلوة. Okay، تعالوا وراي، خلينا نروح فوق ونستمتع. يلا اصدقائي تعالوا وياي. تذكرون بيتي؟ اي هسه طبوا وراي هو. يلا تعالوا، تعالوا وياي. يلا خلنا اني اوقف هنا وخلنا نعلق موسيقى، مثلا هاي. شوفوا هاي وياي، انا هم راح اعطيكم قلب. يلا جايز، شوفوا الكل حابيني، كل هاي القلوب وهاي، وانا هم احبكم جايز، وهم راح اخلي ملصق القلب على مود يعرفون انا هم احبكم. حلو، الله انا فرحانة ويا اصدقائي هسه اني. شوفوا الكل معاي. اي صح، هذه حركة مال موسيقى حلو. بصراحة انا حيل فرحانة. شوفوا هذه كل شوي، لا لا لا. هسه شنو نسوي guys؟ Okay guys، اللي يريد هم يصير اصدقائي. شنو؟ اني اسمي نونا حموش، مثل ما قلت لكم بالجزء الاول من الفيديو مال PK XD، والرقم مالتي 000. okay guys، لا تنسون، نونا حموشي 000، هذا رقمي. okay، هسه guys راح اطلع وخل نشوف، نروح نتونس هناك. ها، خلينا نروح ناكل ايس كريم، لحقوني، يلا يلا تعالوا وراي، خلينا نروح ناكل ايس كريم. okay تعالوا وراي، يلا guys. حلو هالملابس مال unicorn، بنفسجي وردي وبقية الالوان، حلو. okay خلينا نروح هناك. بالله وراي انتم؟ اوه بس اثنين. okay عادي، بعدين هم يلقوني بعد اصدقاء وهم راح يجون وياي. هذاك بائع الايس كريم، خلينا نروح guys. اوه نحتفل بهذاك المكان، صدق هم حلو. okay هذا فوقه نجمة. okay انا متحمسة. okay راح اشتري هسه الايس كريم، هي ب10 coins. wow شوفوا الوانها كلها وردي، وردي غامق ووردي فاتح ووردي شوية فاتح. okay تعالي قاعدي خلينا ناكل guys. okay انا احبكم، خلينا ناكل. شوفوا اجوني بعد جديد اصدقاء، كملتها بعد. اشتريت مرة ثانية، انا هم راح اشتري وياها. طبعا هذا الفيديو حيل حبيتها. okay guys هسه انا راح اروح اوافق على الطلبات. شوفوا guys اللي يريد همي يخلي اريد يعني اوافق عليه ويصير واحد من اصدقائي، انا قلت لكم شو تسوون، كتبوا لي بالتعليقات اسمكم باللعبة ورقمكم وروحوا دزوا طلب. انا مثل ما تدرون اسمي نونا حموشي وهم الارقام 000. okay هسه راح اروح عند اوافق عليكم بسرعة. هسه اروح اوافق على البقية. ها وهم راح اوافق خلف الكواليس عليكم. خلينا نوافق هسه على كم واحد. okay شوفوا لبرا شقد. okay خلينا نوافق. اكو كوما هم خلف الكواليس، هم راح اوافق عليكم. صح guys لا تنسوا تخلوا لي like، وهم راح اروقكم شو يسموهن هذنيك التعليقات مالتكم الحلوة، وانا حيل فرحت بعد ما شفت تعليقاتكم وقمت ارد عليكم واعطيكم قلوب. صح روحوا على اليوتيوب وشوفوا الفيديو مالتي وراح تلقوني اني انا مخليت لكم قلوب ورادة عليكم. guys انا حظل اوافق على طلباتكم، بس شنو خلف الكواليس. اذا عجبتكم هاي الحلقة خلولي like. مع السلامة.